الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الصلاة والسلام على اشرف خلق الله. الحمد لله الذي نصر عبده واعز جنده. سيادة العقيد الركن الصادق بشارة قائد القطاع الغربي. الاخوة الكرام في الاستنفار الشعبي، الاخوة المناضلين في تقلي العباسية، في مملكة تقلي، كلهم اخوتي في متحرك الشهيد المصري الكتيبة الرابعة الصياد. من غير كلام، مجتمع المنطقة الشرقية كلها من مروابه الوادعه، مروابه التي راجعنا عشان نخش لها الى الميري، كلهم يا اخواننا. نحن والله ما بنتكلم لانه كنا نتمنى من ربنا سبحانه وتعالى، صادقين والله، نحن نتكلم وكلامنا كان يكون جوا مروابه. فك العريس، خلي كلامنا ثاني يكون كلامنا ثاني يكون في الدبابات، كلامنا الثاني يكون في الدبابات، كلامنا الثاني يكون هناك في اخر محل في كردفان وفي غرب كردفان. نحن والله هنا في قدام بنفرح باخوتنا جونا ممثلين فرقه التوجيه المعنوي كلهم، الفرقة العاشرة مشاة، الفرقة العاشرة الصمود، الفرقة العاشرة الرجالة، الفرقة العاشرة البساله، كل الوحدات، كل الوحدات يا اخواننا. نحن والله يا سيدي كلامنا واضح، جيشنا سكة حديد، كلهم كلنا سكة حديد. ما عندنا رسالة، رسالتنا نحن خاشين بروفه بس والله ما قاعدين، كلامنا واضح والله ما قاعدين. رسالة لازم يفتح الطريق، لازم يفتح الطريق، لازم يفتح الطريق، لازم يفتح. نحن ما بنخلي زول، ما بنخلي زول. كلامنا ثاني، كلامنا ثاني واخير، نحن والله منتصرين، والله منتصرين. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. نحن والله منتصرين، والله منتصرين، والله العظيم. الكافي بتاعنا ده شايلينه كفن، شايلينه كفن، شايلينه كفن، ولا دارين ناكل، اكلنا وشرابنا دارين، اكلنا وشرابنا دارين قدام بس، قدام بس، قدام بس. نحن رسالتنا من هنا لقيادتنا فوق، كل القيادة العليا، نحن ما قاعدين، نحن ماشيين قدام بس، ما عندنا اي حاجة خلاف الكلام ده. نفتح طريقنا، نشيل كل عميل، كل زول خاين. وآخر رسالتنا لا يقدر تسمعنا من الخونة، من المتمردين. لو رجال استنونا، لو رجال استنونا، لو رجال استنونا. ما بنرجع ورا، ما عندنا كلهم، ما عندنا خلاف المسجد اي كلام. امنيتنا الصادقة، امنيتنا الصادقة، ربنا ان شاء الله على يدكم وعلى كل القوات المسلحة المناضلة في السودان لطرد التمرد ودحره، انه ربنا ان شاء الله قريب النصر باذن الله تعالى، باذن الله تعالى منتصرين. تحياتنا، تحياتنا لمجتمع العباسية، مجتمع العباسية كله يا اخواننا، مجتمع العباسية الرجالة، مجتمع العباسية الكرم، اخواننا ديل اللي قدامنا ديل بيكرمونا كل يوم، بيجونا عشان يفرحونا معاونا، اخواننا في ابو جبيهه، اخواننا الفضليات، اخواننا ديل الجنة، ديل اخواننا. احنا والله اخواننا ديل ما في كلامنا. احنا عرسنا لاخواننا ديل وعرسنا لكل زول بعد ما نطرد التمرد من السودان. قريب الكلام ده، قريب الكلام ده والله. الناس تقول لا تفرح، ونحن ذاتنا ما عندنا حاجة خلاف الكلام ده، ما قدرنا نقدم كلامنا، بس كلامنا ده ان احنا قريب الزول الراجل استنانا. ربنا يديكم العافية. انا عارف كلامي ده. رجال كملين الرجالة، وان شاء الله نحن منتصرين، وان شاء الله نحن منتصرين. ولو ما كنت من زي ديل واسفايا وازنين، لو ما كنت من زي ديل واسفايا وازنين، لو ما كنت من زي ديل واسفايا وازنين. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. سكة حديد، سكة حديد، سكة حديد، سكة حديد. قدام، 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 قدام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.